المهندس أشرف عبده. قبل ما نخش في أي تفاصيل وأنا بتكلم معاك في التليفون، بقول لك حابين إن احنا ندي معلومات للناس، حابين إن احنا نقعد مع بعض نتكلم على بودكاست، نتناقش على تجربتك ونتكلم على مسيرتك. أول رد قلته لي أنا بشجع جدا ومبسوط جدا، ودي حاجة قوية تحت بند زكاة العلم. بصراحة الكلمة نورت في دماغي. فقبل ما نخش في أي تفاصيل، ايه موضوع زكاة العلم اللي انت كان الرد على طول جاهز على لسانك ده؟ أم، احنا اتعلمنا. اي واحد فينا عشان يبدأ ياخد طريقه في حياته بيحتاج ناس تساعده، تقف معاه، تمدله ايديها. فالحمد لله ربنا وفقني في حياتي، ناس كتير ساعدوني، ومنهم كان استاذ في الجامعة عندي، ومرة كنت اتناقشت معاه فقال لي نفس التعبير ده، قال لي في حاجة اسمها زكاة العلم. احنا لازم كلنا نساعد بعض، وجزء من المساعدة دي بيكون بتعبير آخر هو زكاة عن اللي احنا بنعمله، واللي هو بيسميه زكاة العلم. فالتعبير لا زال في دماغي من سنين طويلة يعني، ومكمل معاك. ومكمل معايا. طيب، دلوقتي احنا نحاول نتعرف على حضرتك اكتر. اشرف عبده اللي احنا نعرفه والمعلومات اللي عندنا ان هو خريج هندسة كهرباء القاهرة. تمام. دفعة كام؟ 92. 92. بعد كده الشغل في مصر، الشغل في منطقة الخليج سواء كان في السعودية او الامارات، ومن مظبوط. ثم التواجد في العمل هنا في الولايات المتحدة الأمريكية. مسيرة العمل دي كلها احنا بنتكلم كام سنة أشغل شقة؟ فوق ال 30 سنة. فوق ال 30 سنة. احنا تمام. بنتكلم في مجال هندسة الكهرباء ما بين المراحل دي كلها. طيب، أول حاجة، مين أشرف عبده كالشاب الجامعي اللي وصل للجامعة ده؟ تكوينك كان فين؟ في أنهي مدينة؟ الطفولة كانت عاملة ازاي؟ الأسرة كانت عاملة ازاي؟ أنا اتولدت في قرية من قرى أسوان. آه، عشت فيها فترة صغيرة في بداية حياتي. كانت فترة ملهمة بالنسبة لي، أعيش جو الفلاحين والأرض والزراعة يعني. وبعدين انتقلت للقاهرة مع الوالد والوالدة، وبعدين سافرت فترة في صغري في بداية حياتي، كانت في الكويت. عشت كويس. حوالي 3 سنين في الكويت وأنا صغير، وبعدين عدت القاهرة تاني وعشت فيها عمري كله لغاية ما اتخرجت من الجامعة. دفعة كام؟ 92. دفعة 92. دفعة هندسة القاهرة 92. وبعدين انتقلت بعد كده للشغل ما بين القاهرة الأول شوية، وبعدين رحت السعودية اشتغلت فيها حوالي 5 سنين. كانت فترة برضو كويسة ليا عشان فترة الاحتكاك والشغل مع الآخرين، بدل ما أنت بتشتغل في مصر تشتغل مع مصريين السوق كله واحد شبه بعضه. كله شبه بعضه. رحت السعودية لقيت نفسي بشتغل بقى مع جنسيات أخرى، بضطر أتعامل مع أفكار مختلفة شوية، بحاول أحتك بناس مختلفين معايا في اللغة، في اللون، في الدين. بدأت بيبقى صعب أتعامل التأقلم ده، صعب انك انت تطلع من ناس في شبه بعض طبعا أكيد أكيد، ودي أكيد أنا كل ما باخد فترة أطول كل ما بتعلم أكتر. كان في فترات كتير جدا كنت بدأت أتعلم الناس دي بتعمل إيه، أسألهم يسألوني. طبعا بما إن أنا في السعودية فما فيش فروق كتيرة جدا اوكي. بين السعوديين واحد. والمصريين، لكن طبعا مع الجنسيات الأخرى طبعا في فترة تعارف كتيرة بالنسبة لي، وكانت فترة برضو مهمة لأنه كونت أفكار كتير بعد كده في حياتي وفي شغلي لما بدأت أتنقل وأشتغل في أماكن أخرى. رجعت من السعودية بعد 5 سنين، اشتغلت في مصر شوية في شركات مالتي ناشونال. آه، تحب تقول اسماء ولا مش حابب ولا؟ آه، براحتك. لا أنا اه. بالنسبة لي يعني اه. أفضل ما اوكي. أذكرش ماشي. أسماء. اشتغلت في مالتي ناشونال في مصر شوية، دي كانت برضو مرحلة مهمة جدا في حياتي، فكرة إنك تشتغل في كوربوريشن، اوكي. بيسموها اللي هي شركات متعددة الجنسيات. الجنسيات، اوكي. تعامل مع ناس في أماكن مختلفة بأفكار مختلفة بثقافات مختلفة. بدأت برضو أحتك بأفكار أنا مش متعود عليها، أتسأل أسئلة معينة في حياتي، اوكي. فدي برضو كانت مهمة جدا إن أنا أعرف حاجات كتير جدا وتفاصيل كتير جدا عن الآخر. اوكي. بالنسبة لي الآخر هو كان انت يعني كررت مختلف كلمة معي. الآخر 3 مرات دلوقتي واحنا لسه في دقيقتين 3. مهم جدا عشان نعرف الآخر ده، لأن إحنا اه. في جزء من منظومتنا اللي بنتعلمها في بلادنا إن إحنا الآخر بالنسبة لنا يا إما مجهول يا إما
في معلومات مغلوطه عنه. اوكي. فمهم جدا انك تعرف الاخر عشان تصحح كتير من المعلومات المغلوطه دي. او اللي بيسموها ستيريوتايب، اللي هي الحاجات اللي اوكي. احنا اللي دايما هو هو كذا هو التابو، اللي كذا هو هو التابو. الموظف السينما المصرية اللي هو لابس بالظبط بطيخة جردان، التابو بالظبط. ده. حتى احنا جوانا احنا اه. نفسنا لما بنبقى في بدايه حياتنا ما اه. بنعرفش برضو فلان ولا فلان، فمهم جدا كنت تعرف الاخر ده يعني. شغلي في المالتي ناشونال ده فتح برضو مدارك كتير ليا، زود معلوماتي بشكل كبير. وبعدين انتقلت بعديها للعمل في دولة الإمارات العربية في أبو ظبي فترة الأول، وبعدين دبي، وبعدين الامارات كلها فترة قد ايه تقريبا؟ حوالي 16 سنة. 16 سنة في الامارات. 16 سنة في الإمارات. لا 16 سنة ده رقم، يعني احنا بنقول 16 سنة. اه لا ده رقم. السعودية كانوا قد ايه؟ حوالي 5 سنين. 5 سنين في السعودية هي مقبولة، بس 16 سنة ده عمر. طيب. طبعا هي عمر، خصوصا ان اولادي اتولدوا او يعني اتولدوا وعاشوا كل حياتهم وعمرهم كان في الامارات يعني. الجواز كان فين في المرحلة ديت؟ كانت في السعودية، في الجواز الامارات؟ في اول مرحله في اخر مرحلتي في السعوديه. تمام. تمام. في اخر يعني في السنه الخامسه لما كنت في السعوديه ده كان الجواز بتاعي. طيب. السعودية، امارات، قد يكون يعني كتير جدا مهندسين موجودين في مصر راحوا يشتغلوا في الخليج، سعودية، امارات، قطر، كويت، كلهم كانوا موجودين. احنا هنا ازاي في امريكا؟ او احنا هنا ليه؟ احنا هنا ازاي واحنا هنا ليه؟ السؤال ده سؤال صعب شويه. لانه دايما في احلام وفي طموحات. حلو. في واحد بيبقى احلامه وطموحاته كبيره فبيفضل يضغط او ويحارب ويجتهد لغايه ما يوصل لها، وفي ناس احلامهم بتقف عند مرحله معينه بيلاقيها احلام صعبه ما بيحققهاش. جزء من الافكار اللي جاتني لما كنت شغال في مالتي ناشونال كامبانيز، لما كنت شغال في مصر او شغال في الامارات، كان فكره انه لا، انا احب اروح اعيش التجربه هناك في ارضهم في مكانهم. ف وبعدين جه مرحلة تانية، مرحلة تعليم الأولاد، خصوصا إن بنتي الكبيرة كانت في مرحلة الثانوية وداخلة الجامعة. فبالتالي كانت الفكرة المسيطرة عليا وعلى بنتي إن إحنا نروح نكمل تعليمنا هناك وندخل الجامعة هناك. فالأحلام تكونت والصورة بدأت توضح. كان عندي إصرار على إن أنا أخد التجربة مع بنتي كعيلة. فقررنا كلنا إحنا كعائلة إن إحنا نيجي على أمريكا، بنتي تدرس في الجامعة بتاعتها وأنا أجرب إن أنا أشتغل هنا في الشركات المالتي ناشونال في الهيد كوارترز أو في المكان الرئيسي في بتاعها، المنبع في نفسه. المنبع نفسه. في اختلاف بقى كبير ما بين الشغل في مصر وفي منطقة الخليج وفي المنبع. أكيد الاختلاف الأساسي طبعا زي ما رجعنا إحنا قلنا إن المصريين خلي بيشتغلوا مع بالك، انت مصريين. بتتكلم برضو بتواضع شويه. انت لما بتتكلم على شركات مالتي ناشونال، لا يمكن الناس مش عارفه حجم الشركات دي او حجم البوزيشن اللي انت واخده. لا يعني الناس لازم تعرف، لا، ان اشرف عبده له وضعه وله ثقله، سواء كان في الخليج سواء كان موجود هنا في امريكا. يعني مش اللي هو يعني، لا، احنا بنتكلم في بوزيشن، حضرتك وصلت لبوزيشنز عالي. تمام. ده فانت نظرتك هتبقى موضحه اكتر لينا الفوارق ما بين مصر والامارات وامريكا. يعني انا هرد على السؤال الجزء الاولاني، الشق الاولاني في اختلاف كبير. حلو. والاختلاف اللي انا ذكرته اللي هي فكره اختلاف الثقافات واختلاف الافكار واختلاف المعتقدات واختلاف طريقه الحياه وطريقه الشغل في اختلاف كبير طبعا. لما بتروح تشتغل في الامارات في السعوديه او حتى في امريكا بيبقى في دايما الدايفرستي ده، بتقعد تتكلم مع ناس كتير وتتناقش معاهم وتحتك بثقافات وافكار كتيره جدا. في مصر انت شغال في مصر، يعني هي مصر مصريين، لو حتى انت شغال في مالتي ناشونال كومبانيز بيبقى في طبعا احتكاك بس بيبقى محدود شويه. لكن في دول الخليج انت بتتكلم على دول تقريبا قايمه على عماله اجنبيه. الامارات زي ما احنا عارفين 90% من اللي بيشتغلوا تقريبا بيبقوا من خارج الامارات، فبالتالي بتديك الاكسبوجر ده انك انت تتعامل مع الناس، تتعامل مع الثقافات دي. بالنسبه للرد على السؤال الثاني، شركات المالتي ناشونال فيها زي مسار ثابت كده ممكن تتحرك فيه وتنجح فيه. اهم حاجه في الشركات المالتي ناشونال
طبعا هنتكلم بقى عن العلم والاجتهاد والشهادات، ده جزء مهم طبعا، ولكن الاهم من الاوبنس انك انت تبقى منفتح على منفتح الاخرين، ما تبقاش مقفول، ما تبقاش جاي بافكارك ومعتقداتك ومصمم انا عليها. كده وهفضل كده وانتوا استحملوني. بالظبط، هي دي مهمه جدا عندهم، لان هم عندهم بيهم جدا ان هم يكونوا مع شخصيات منفتحه، دي مهمه جدا، لانك هتحتك بناس كتير طب وثقافات معلش كتير. انا اسف، شخصية منفتحة هل تصل لحد التنازل عن افكاري، التنازل يعني ما تبقاش حنبلي، ما تبقاش ماسك فيها قوي كده؟ ولا يعني ايه منفتح؟ يعني كلمة لا، ما منفتح هو ما ممكن تتفهم ان انا اسيبها بس خلاص بقت سايبة، هل ده الانفتاح ولا بيبقى فيه ليميت معين؟ هنا بقى الدور مهم جدا بقى للثقافة والعلم بتاعت الشخص اه وقدرته على التعامل مع المواقف، مهم جدا، لأنه الانفتاح ممكن يجي باتجاه عكسي زي ما أنت قلت كده بالظبط، اللي هو فكرة إن أنا مثلا يعني هروح أشرب معاهم، هروح حفلاتهم، هرقص ما انت معاهم. قلت لي لا، انفتح، ما انت طلبت لكن مني. مش هو ده الانفتاح. الانفتاح اللي هم يقصدوه إنك أنت هتشتغل مع مالتي كالتشرز، يعني هتشتغل مع ثقافات مختلفة. إذا أنت مش هتعرف تتعامل مع الثقافات دي، هيبقى صعب جدا انك انت تستمر في الشركات دي، لان هو في جزء كبير جدا من فكره الشركات دي انها مالتي ناشونال، منفتحه على العالم كله. اوكي. فما ينفعش ان انا ابقى واحد جاي بافكاري ومعتقداتي والراسخه عندي ستيريوتايبس عندي، واروح اتعامل مع الناس بهذا المنطق. لازم اتقبل فكره ان انا اشتغل، يبقى يا اما انا رئيسي او مرؤوسيني ناس من ثقافات مختلفه، ليهم احتفل ميول تانية اه. باعيادهم معاهم، افهم هم ليه اعيادهم بيعملوها ليه. مش احتفل باعيادهم بالطريقه اللي هي اه التقليديه، ان انا اروح لازم ارقص معاهم او لا، بس ممكن احترم اعيادهم على الاقل، احترم اه اعيادهم، اه على احترم اقل تقدير. افكارهم، افهم هم بيحتفلوا بيها ليه وليه وازاي. فهم ده هي دي فكره الانفتاح، ان انا اقرا وافهم، لكن بما لا يخل او بمبادئي يغير بمبادئي وعقدتي وعقيدتي. مفيش حد هيلزمك على بشيء، ومفيش حتى في الشركات المتعدده الجنسيات، حتى في امريكا نفسها الحريه عندهم لها قيمه كبيره جدا. اوكي. وكلمه الحريه هنا معناها كل واحد حر ان هو يعمل اللي هو عايزه او ما يعملش اللي هو عايزه، هي دي الاساس عندهم. طالما انا ما دخلتش جوه الهاله بتاعت الشخص اللي قدامي انا حر اعمل اللي انا عايزه. بالظبط بالظبط، فهي دي الشعرة معاوية، اللي هي فكرة ازاي تتعامل مع المواقف دي، وازاي تقرا وتفهم اكتر من انك انت تاخد المواقف المسبقة يعني. طيب حضرتك تمت دعوتك من الحكومه المصريه في مؤتمر مصر تستطيع بالصناعه، مظبوط؟ بالصناعة مظبوط. ده كان سنه كام؟ 2022. 2022. طيب هل مثلا تم التطرق للاختلافات ديت في فكره الانغلاق اللي موجود في مصر او الاختلاف اللي موجود في الخليج، او هل تم التطرق للنقاط اللي حضرتك اتكلمت عليها؟ لا، هو كان المؤتمر مركز على الصناعة. اه. فكرة ان مصر عندها طب معلش انا اسف، مؤهلات. ليه اختاروا اشرف عبده مبدئيا بس عشان ابقى فاهم؟ اختاروا أشرف عبده عشان اعتبروني واحد من الخبراء المصريين اللي عايشين في الخارج، اللي في مجال الطاقات وخصوصا الطاقات المتجددة. تمام. أنا في الفترة دي كنت بشتغل في شركة من الشركات الكبيرة جدا في مجال صناعة البطاريات ومشاريع البطاريات، أو مشاريع بيسموها تخزين الطاقة الكهربائية بالبطاريات. تمام. فكان الهدف الأساسي إنه يجيبوا واحد خبير في مجاله ويتكلم عن هذا المجال، ويشوف هذا المجال هل في فرص في مصر واعدة لعملية التصنيع، و أو بيسموها الفاليو ادد في مصر، إن احنا نبقى جزء من منظومة طاقة التوريد متجددة اه. العالمية، اللي هي سبلاي تشين عالمية في هذا المجال. طيب هو ده كان هدف أساسي. وانت بعد الخبرات اللي انت شفتها دي كلها، هل انت شايف ان المؤتمر كان ماشي في السكة الصح؟ كان الناس ديت فعلا بتدور لغد افضل لمصر في السكة كان دي؟ في اجتهاد في الموضوع، كان في خبرات، كان في خبراء ممتازين موجودين في المجال من خارج مصر، ومن داخل مصر كان في شركات وهيئات موجودة. الجو العام للمؤتمر طبعا كان بوزيتيف، كان في تصور ان احنا فعلا نتحرك في اتجاه ايجابي. بس هو النقطة الوحيدة كان اللي انا حسيتها ان ما كانش فيه برضو ما بعد المؤتمر متابعة اه اللي هو لكل الفولو اب. الفولو اب. الفولو اب لم يستمر بالشكل المطلوب. بالظبط، هو ده كان النقطة المشكلة اللي عندي. طيب طالما حضرتك من اكتر الناس اللي تقدر تتكلم في موضوع الطاقة والطاقة المتجددة والكهرباء، احنا النهاردة في 2024 في الشهور الأخيرة، احنا وصلنا لفين في الطاقة دلوقتي من حيث الطاقة المتجددة، سواء كانت طاقة الرياح أو طاقة الشمس، الطاقة الشمسية، أو حتى البطاريات، وحكاية إن
دلوقتي الكل يتجه الى العربيات بالكهرباء. مش هنتكلم على تسلا والموجوده بس هنا، لا بالعكس كمان، ده من الجانب الاخر من كوكب الارض الصين بدات تخش بقوه كبيره في السكه دي. تمام. فانا دلوقتي عايز نظره طائر محلق يفهمنا بس احنا الطاقه المتجدده احنا فين دلوقتي واحنا داخلين على 2025. احنا لازم نفهم الاول اللاندسكيب بتاع الطاقه في العالم كله. الطاقه لما بداوا يولدوها كانوا بيولدوها بالطرق التقليديه اللي هو طريقه الحرق العاديه. انت واخدني من الفحم من انت الاول انت الفحم. جايبني من الفحم، ماشي. فالعالم تطور، بعد كده ظهر البترول حلو. وبدأ يولدوا الطاقة عن طريق البترول وبعدين عن طريق الغاز، وفي الوقت ده ظهرت المحطات النووية، محطات الطاقة النووية، فبدأ يولدوا الطاقة عن طريق المحطات النووية. تمام. لغاية ما جه وقت من الأوقات بدأنا نتكلم عن تغير المناخ وزيادة ثاني أكسيد الكربون في الجو، وبدأ العالم ياخد اتجاه إن هو لا، لازم نخفض انبعاثات الكربون الموجودة في الجو عشان المستقبل، لأن احنا لو ما خفضناهاش وصلنا لمراحل ان احنا مش هنقدر نخفضها، هيحصل مشاكل كتيره جدا في العالم. اولها احنا بنشوفها حاليا زي زياده معدلات الاعاصير، زي ذوبان الجليد في الشمال وفي الجنوب فبيزود الميه، في مدن هتختفي من العالم. الناس يعني فعلا اللي هو زي ما تقول الناس اللي خايفه على موضوع الطاقه باصين للموضوع ده بجد، يعني كور في دماغهم احنا خايفين على الطبيعه والبطريق اللي بيغرق في الشمال ده فعلا هو ولا اتس ماني الناس توك؟ لا، الناس مش هتحس بالموضوع ده، لا الحكومات هتحس بالموضوع ده، لانه والناس اللي هي حياتها مرتبطه بالموضوع ده اللي بدات تتاثر، يعني مثلا زي مواضيع الاعاصير اللي زادت كثافتها هنا في امريكا، فبدات الناس تفكر ليه الاعاصير زادت، فبيدوروا على السبب الاساسي. السبب الاساسي مثلا في مطورين كبار وفي مدن كبيره بدات تخاف من فكره انها ممكن مع الوقت تختفي. يعني في كلام على ان ميامي مثلا هنا في اقل من 100 سنه هتختفي تماما المدينه، لانه ارتفاع مستوى منسوب المياه هيخلي المدينه تختفي. فده بدات الناس تتكلم طبعا، بس الحكومات هي الاساس في الموضوع، لان الحكومات عندها الداتا، عندها المعلومات، تقدر تقيم الوضع الاقتصادي والسياسي بتاعها بناء على المعلومات الموجوده. فمعلومه زي مثلا ان ارتفاع درجه حراره الجو زياده عن 1.5 درجه مئويه هتوصل ل2 أو 3، دي معلومة خطيرة جدا، لأن معناها إن كمية ذوبان الثلج هتزيد، معناها ارتفاع المياه في المحيطات والبحر هيزيد، معناها المدن هتبدأ تختفي، الأعاصير هتزيد. وقد كان لدرجة ما قد كان. طيب درجة ما عملنا ايه بقى عشان نحل الموضوع ده؟ عملنا ايه في الطاقه؟ ليه الطاقه بقت سهل ان انا دلوقتي اخد عربيه انا امشي بيها 50 مايل 500 مايل لحد احنا بنتكلم دلوقتي كام مايل الماكسيمم؟ يعني هم دلوقتي في أفكار لغاية 1000 مايل 1000 يعني. مايل. طيب انا ايه اللي حصل تطور من الحلم اللي بقى فيه تقريبا بنتكلم في 100 ضعف؟ ايه اللي حصل؟ اللي حصل إنه ده العلم، فكرة العلم وفكره البحث العلمي وفكره ما بيسموها بحوث التطوير اللي هي الR&D. الشركات الحكومه الصينيه، احنا رجعنا تاني ليه الصين تقدمت في المجال ده، لان الصين عندها توجه واحد، السياسه ما بتفرقش عندهم. مثلا لو قارناها بامريكا، مثلا امريكا السياسه بتتغير، في النهارده حزب ديمقراطي مع الرينوبلز او مع الطاقات المتجدده، في استثمارات ضخمه بتتضخ في المجال ده، فامريكا بتتحرك في الاتجاه ده شويه. يجي الحزب الجمهوري اللي هو سياساته مع الفحم ومع قطاع البترول يبدا يفرمل الموضوع ده شويه، لكن الصينيين عندهم توجه ثابت من اكثر من 20 سنه، عارفين ان هو ده المجال وداخلين فيه بقوه واستثمروا فيه بشكل كبير، استثمروا في كل السبلاي تشين، كل سلاسل التوريد، من بدايه من المايننج اللي هو المايننج اللي هو من اول ما بيطلعوا المواد الخام بتاعت مثلا حاجات زي البطاريات والسولار لغايه بيعملوا البروسيسنج لغايه ما يوصلوا للمرحله ان هو يبيع المنتج النهائي. طبعا يحسب للصين انها قدرت في خلال 10 15 سنه انها تنزل باسعار الطاقات المتجدده بارقام كبيره جدا. مثلا الطاقات البطاريات نزل سعرها حوالي 90% في خلال 15 سنة. الشمس الألواح الشمسية نزلت أكثر من 85% في خلال 15 سنة. ده كانت الصين السبب في التغيير؟ الصين هي السبب، لأنها عندها
ابحاث وتطوير عاليه جدا في الموضوع ده، وفي تركيز كبير جدا وفي توجه سياسي واقتصادي في هذا المجال، فنجحوا ان هم في خلال ال 15 سنه فعلا ينزلوا بالاسعار دي في مقابل انهم سيطروا عليه. طيب هم نزلوا بسبب الماس برودكشن اللي بيعملوه، ولا بنزلوا بسبب الابحاث اللي بيعملوها؟ الابحاث اولا. ابحاث اولا. العلم هو سبيل اي امه للنجاح. طب حضرتك كنت موجود في الامارات وجيت لطرف كوكب الارض في امريكا، وكلام حضرتك دلوقتي في انبهار بالطرف الثاني من الكوكب، من الصين والتجربه. امريكا هنا بتحطها في الليفل الثاني بعد الصين في موضوع تطور الطاقه الطبيعيه ده، ولا لا، يعني؟ امريكا كقدره علم وتكنولوجيا لا زالت افضل من الصين، ده ما فيهاش خلاف، ولكن هو كلامك ما توجه. كانش بيقول كده بصراحه، كلامك كان بيحسسني. لا، هو اه. التوجه والاولويات. اوكي. الصين توجهها اولوياتها خلتها تسيطر على هذا المجال. حلو. امريكا بسبب الاختلاف السياسي ما قدرتش تكون عندها توجه في هذا المجال، لكن ما في مجالات بتجريش اخرى بسرعه يعني، بيعطلها. بيعطلها طبعا. اه. التغير السياسي كل 4 سنين او 8 سنين هنا ده بيفرق كتير جدا في التوجه السياسي والاقتصادي، عكس الصين ما عندهمش الكلام ده. طيب هم بيحددوا ويحطوا استراتيجيه 20 30 سنه ويمشوا عليها. الصين وامريكا ده صراعات دول عظمى وناس كبيره. انا العبد الغلبان الفقير، مم. عندي عربيه بنزين وعندي عربيه بكهرباء. انا استفدت ايه لو خدت عربيه بكهرباء؟ هل فعلا الفرق دوت محسوس للمواطن العادي، يعني للمواطن اللي هو في حياته اليوميه، ان انا بيتي لو حطيت فيه الواح شمسيه من فوق، غير ان انا بيتي يبقى كهرباء عاديه جايه من مولدات هناك؟ انا لا خايف على البطاريق ولا خايف على الجليد ولا خايف، انا عايز اعيش مبسوط، عايز ادفع اقل فواتير، مم. وعايز احس ان انا معايا التكنولوجي اللي انا عايزها من غير ما اكون بتضر بشكل كبير. هل الطاقه دي بتديني ده؟ طبعا انا توفير في قد حاجه ايه؟ اسمها مستاهله كل ده؟ في حاجه اسمها بيسموها كيرف بتاع الساتوريشن. العربيات الميكانيكيه او الكومباشن بيسموها، او مم. عربيات الاحتراق الداخلي، داخلي. وصلت لاقصى مستوى ممكن توصل له من الكفاءه ومن التكلفه، فمش هتنزل تكلفتها ولا كفاءتها عن كده. يعني حتى التطوير في هذا المجال بقى محدود، ولكن هناك مجال كبير جدا في السيارات الكهربائيه، العربيات الكهرباء بيسموها الاي فيز دي، انها لسه بكر، لسه بكر اه. وهتنزل قيمتها وسعرها، خصوصا ان التكنولوجيا فيري سيمبل، يعني بسيطه جدا. هي عباره عن بطاريه وجهاز بيتحكم في البطاريه والسرعه فقط، لا عندها رادياتير نظام ولا تعليق ولا رادياتير ولا ولا جاز انجن ولا 10 طن ولا الكلام ده عربيه خالص. بريموت كنترول. عربيه بريموت كنترول. فالمجال ان احنا نطور هنا وننزل بالسعر وبالتكلفه مجال كبير جدا جدا. عشان كده النهارده سعر التكلفه او تكلفه السيارات الكهربائيه بتنزل بشكل كبير جدا، بما ان سعر البطاريات بينزل يبقى خلاص بنسبه سعر قد العربيات ايه؟ يعني مثلا لو اتكلمنا مثلا مقارنه سريعه كده من 2010 ل 2020، احنا طبعا، بننزل يعني في خلال 15 سنه سعر البطاريات نزل بنسبه 90%. 90%. 90 في البطاريات، والبطاريه تمثل نفس تقريبا الكفاءه. 60 نفس الكفاءه وافضل كمان واكثر امانا. والبطاريه بتمثل 60 ل 70% من تكلفه العربيه الكهرباء. فاحنا بنتكلم ان احنا الكيرف لو فضل، طبعا كيرف هيحصل له ساتوريشن بعد وقت معين، ولكن احنا بنتكلم على 90% في حوالي 15 سنه. فبالتالي عندنا فرصه، عندنا روم كبيره ان البطاريات اسعارها تنزل واسعار العربيات الكهرباء تنزل. طب لو العربيه البطاريه بتاعتها نزل 90% ومفيش اي مركبات تانية غير اللهم السوفت وير او البروجرامرز اللي جوه، طب انا ليه العربيه لسه سعرها شبيه او يقارب عربيه الغاز؟ الموضوع مرتبط بفكره الاستراتيجيه. الشركات الكبيره زي تويوتا او مرسيدس، الشركات الالمانيه واليابانيه، خدوا توجه من حوالي 15 سنه ان يروحوا بما يسمى البديل بتاع سيارات الاحتراق الداخلي هو الهيدروجين. اوكي. سيارات الهيدروجين، ومشوا في الاتجاه ده فتره طويله. الشركه الوحيده اللي خرجت عن المجال ده وكانت بتمشي في الاتجاه الاخر هي تسلا. من 15 سنه خدت توجه استراتيجي ان احنا نشتغل الكتريك، عربيات كهرباء، فما كانش فيه منافسه لغايه حوالي 3-4 سنين. بس شركات الالمانيه فولكس فاجن وكله، والالمانيه مرسيدس بي ام وكله. واليابانيه والكوريه اكتشفوا ان المسار ده ما كانش هو المسار الصح، فبداوا يغيروا تاني، يرجعوا تاني لمسار الكهرباء. في نفس الوقت ده الشركات الصينيه بدات تاخد زخم، بدات تشتغل على الموضوع ده، وبدات المنافسه تزيد.
النهارده في الصين المنافسه بقت تقريبا تسلا بتنافس 3 4 اسماء كبيره جدا بداوا يتفوقوا عليها زي BYD مثلا. والنهارده اسعار العربيات الكهرباء بدات تنزل، وبقى في طلب عليها في العالم كله، زائد ان القوانين في بعض الدول بدات تلزم الشركات او تلزم ملاك العربيات ان هم لازم يحولوا لالكتريك فيكلز في مده معينه. في بعض البلاد مثلا في اسكندنافيا 2030 مثلا which is اللي هو very aggressive اتصرف يعني. من هنا ل 30 من مش عايز عربية 2030 مش اشوف عايز عربيه. اي مبيعات لعربيه تكون احتراق داخلي. البلان ده شويه اقل مثلا في كاليفورنيا هنا 2035، في بعض البلاد في اوروبا 2040 وهكذا يعني. قد ياتيك قائلا، وديت شفناها كتير، وبالذات اللي هو زي ما تقول اللي هو بيصطادوا في الميه لايك، يقول لك ما كهربة ايه، ما انت في الاخر بتاخد الطاقه، والطاقه ديت بتجيب منين؟ ما محطات الطاقه اللي بتحرق فحم. فهي انتوا بتعملوا ايه؟ الرد عليها ببساطة إنه في توجه عام زي ما في العربيات، في توجه عام لتغيير اللاندسكيب اللي احنا اتكلمنا عليه بتاع محطات التوليد. فمحطات التوليد النهارده بدأ يحصل فيزنج اوت، بيطلعوا كل محطات الفحم اساسا بره، وبدأوا حتى في اوروبا بدأت تطلع محطات النووية القديمة من المعادله ويطلعوا الغاز ويستغنوا عنه بطاقات متجدده. وبالتالي هما الاثنين مسارين ماشيين مع بعض. انا ما بقولش النهارده ان الكهرباء اللاندسكيب بتاعها كله رينوبلز، بس على مدى 10 15 سنه لما تبقى كل العربيات في الشارع الكتريك هيبقى برضه محطات توليد كلها محطات توليد رينوبلز او طاقات متجدده. ده التصور العام حاليا. طيب، اتكلمنا على دول، م. اتكلمنا على فكر الشركات. لو بس ناخد شركه واحده كده على جنب، اللي يمكن يبقى التجربه المضيئه اللي انت قلتها، اللي هو مع ان صاحبها راجل مجنون يعني، وهو اللي هيكون مشرف على اداره الحكومه الفتره الجايه وتقييم اداء الحكومه، اللي هو ايلون ماسك. اللي ماسك إدارة الكفاءة الحكومية أو بالظبط. وزارة الكفاءة الحكومية. ده اللي المفروض انه هيقيم اداء بقيه الوزارات كلها. طيب، ده تجربه تسلا او سبيس اكس اللي هو بيقوم بيها، وانا عارف ان حضرتك متابع جيد جدا خطوه بخطوه للي بيتعمل عن طريق تسلا او سبيس اكس. الناس دي فين؟ احنا بنتكلم، احنا فين دلوقتي؟ يعني احنا يعني الناس دي اصلا بتتكلم في بعد موازي. احنا بنتكلم على بلادنا يعني العربية لا، الشرق مش هقارن. الأوسط انا ولا دلوقتي احنا عايزين نعرف الناس دي بتفكر في ايه دلوقتي، النهارده الناس دي بتفكر في ايه؟ هو معروف عن ماسك إنه أفكاره خارج الزمن، يعني بيسبق زمنه بسنين طويلة. فكر في موضوع تسلا لما كان كل الشركات الكبيرة اللي هم يعني الريفرنس بتاع المجال كانوا بيروحوا هيدروجين، هو فكر إلكتريك، وفي الآخر أثبت إن هو صح وهم مشوا وراه. وكان سابقهم بتسلا. تسلا حاليا مثلا في مجال الالكتريك سابقه الاخرين هنقول ب5 سنين مثلا، اللي هي حاجتين، اللي هم السوفت وير بتاعها طبعا نتيجه 15 سنه تجميع داتا ومشاكل، فطبعا النهارده السوفت وير بتاعها فيري ادفانس عن حتى السوفت وير بتاع من الشركات. احد الاضلاع صفقه تويتر دي كان الغرض منها السوفت وير داتا اللي فيها يعني، بغض النظر عن العك اللي كان تويتر كان التويتات اللي فيها بيعملها جزء سياسي طبعا. سياسي، والعك التويتات اللي كان بيكتبها، بس هو آه. محافظ عليها للداتا اللي انت بتقول عليها. بالظبط. فتسلا سابقه على الاقل الشركات الاخرى مش اقل من 5 سنين سوفت وير، وسابقه الشركات الاخرى فيما يسمى السوبر تشارجرز، لانه احنا كان جزء من مشاكل الهيدروجين ازاي هتعمل انفراستراكشر للهيدروجين مثلا، ازاي انك انت محطات. هتحول كل محطات الغاز اللي موجوده دي في العالم كله لمحطات هيدروجين. تغذي هيدروجين. دي انفراستراكشر مكلفه جدا جدا جدا، لان الهيدروجين مش غاز سهل انك انت تنقله، ده سيطر غاز عليه، ايوه. اصلا قبل الانفجار يعني. فالبديل بتاعه كان الكهرباء انت مش محتاج انفراستراكشر مش كبير محتاج اوريدي. انفراستراكشر كبير، لان كل شبكات الكهرباء موجوده، كل فكره تاب صح. في شبكه الكهرباء وتعمل محطات سوبر تشارجرز. وبما ان تسلا سابقه في المجال ده، فكل السوبر تشارجرز الموجوده حاليا تسلا سابقه فيها بمراحل، فلغايه ما الشركات الثانيه تبدا ايه تلحق. التكنولوجي اللي عندها سوبر تشارج الصين ما هي عندهاش، او اي هي لا شركه؟ ما هي السوبر تشارجرز مش تكنولوجي، هي امال. مجرد بس انها موجوده ومنتشره وموجوده بكثافه، بحيث ان الناس ما تعانيش في مشكله ان هو لما يحتاج يشحن هيلاقي شحن. طب انا ايه اللي يمنعني كشركه مرسيدس ان انا يبقى عندي سوبر؟ تكلفه، ان تكلفه. هو 15 سنه بيبني في المحطات دي فسبق بمراحل. يعني هو اشترى الوقت.
اشترى وقت طبعا. الوقت هو اللي مسهل عليه الدنيا دي. طبعا والتكلفه طبعا هو اشترى الوقت وخدها بوقت بسعر رخيص في وقت ما كانت الناس لسه مش ماشيه في المجال ده. فالنهارده هو سابق بمراحل. الشركات التانية هتحصله بس هيكون هو سابق شويه، بيدور على حاجه تانية، هو في ستيج تانية، في مرحله تانية. هو سابق زمنه. السبيس اكس في وقت ما ناسا كانت بتتقلص او بتقلل استثماراتها، كان هو بيفكر في افكار جنونيه شويه، ازاي انقل البشر بسرعه المريخ. تفوق سرعه الطيران. وعنده الفكره الجنونيه بتاعت ان هو ينقل تيوب من الارض آه. والتيوب مثلا، او ان هو الناس هيجي وقت من الاوقات الارض لا تطاق، لان مش هنقدر نعيش فيها، فهنروح المريخ وهكذا. فهو دايما عنده افكار سابقه زمنه بفتره طويله. وانت قريب من مجال الطاقه والكهرباء بالذات، فإيلون ماسك ده يعتبر يعني ممكن تاريخيا نصنفه مثلا في مرحله مثلا ان هو اديسون جديد، تسلا جديد. هل يصنف التصنيفات دي ولا مش للدرجه دي يعني يعني صعب، لانه احنا مع ثوره العلم والتكنولوجيا الموضوع اسهل بكتير. اعتقد اديسون يعني تعب كتير يعني طبعا اديسون عشان يجي جاب حاجه من العدم. افكار زي موضوع مثلا ما فكره برضو ان الاضاءه. صاروخ يطلع ويرجع مره تانية، دي فكره من العدم. فكره من العدم، ولكن في الداتا في العالم المجنون حاليا ده اللي هو منتظرها بكره الداتا تحصل عادي يعني. والداتا الموجوده حاليا دي لا طبعا. انا اعتقد ان اديسون سبق مجاله اكتر بكتير من ايلون ماسك. فتحنا احنا قوس كبير جدا على موضوع الطاقه. نرجع مره تانية لاشرف عبده، اللي متواجد حاليا في امريكا بكل الخلفيات، بكل المتابعات اللي هي موجوده ديت. انا دلوقتي لو طالب في كليه هندسه موجود في مصر، في سوريا، في لبنان، وحابب ان انا ادخل سوق المالتي ناشونال، اعمل ايه؟ اخد كورسات، اتابع، ركز يا ابني، حلاوه بالقشطه بالليل، يعني اعمل ايه عشان اكون في شركه مالتي ناشونال او اكون في طريق اشرف عبده مره اخرى؟ هو الفكره انه العالم دلوقتي اصبح بالمفهوم اللي هو القريه الصغيره. المنافسه مع كل العالم. احنا كنا زمان لما كنا صغيرين ولسه متخرجين جداد كنا بننافس ممكن بعض الجنسيات اللي هي كانت موجوده في المنطقه العربيه، مثلا ممكن بننافس مثلا الهنود في وقت من الاوقات. لكن النهارده المنافسه بقت كبيره جدا، لانه التعليم بقى متاح. الاونلاين الاونلاين مثلا الجامعات الاونلاين بقت موجوده. فاول حاجه لازم تبقى سابق شويه، لانه زي ما انت بتدور على حاجه، في واحد في الهند او في واحد في بنجلاديش او في واحد في العراق بيعمل اللي انت بتعمله. فلازم تبقى انت دايما طموحك عالي وتشوف. ايوه، اسبق ازاي؟ اسبق انا عايز اسبق اهو، انا كورسات. معاك اهو، انا عايز اسبق. كورسات تدور على كورسات. كورسات ايه؟ يعني مثلا في ما مجالنا انا احنا باخد اوتوكاد، يعني انا بكلمك شاب دلوقتي، انا باخد اوتوكاد اهو. الكورسات اللي قدامي بحاول اخدها، في كورسات في جوجل باخدها. يعني انا قصدي يعني تشوف احدث ما موجود تكنولوجيا، الكريدنشالز، الحاجات. مثلا احنا كنا انا مثلا فتره من الفترات قررت ان انا اخد البي ام بي بروجكت مانجمنت بروفيشنال، اوكي. عشان بس ان انا ابقى عندي نوع من الثقه، مش انا مش اقل من غيري. فلازم احنا كشباب نفهم ان المنافسه كبيره، ونفهم ان اي خطوه بعملها في واحد تاني بيعملها، فلازم نعمل خطوات متسارعه. كورسات، دراسه اونلاين، نتعلم حاجات جديده، ناخد اي كريدنشالز موجوده. انا اعرف مثلا المحاسبين بياخدوا السي بي اي، كان السي بي اي ده فيري سيلكتد، دلوقتي كل الناس بتحاول تاخده بدري مثلا. اي حاجه خاصه مثلا بموضوع الانجينيرنج، دلوقتي بيتكلموا على الاي اي مثلا. اوكي. افهم ايه الاي اي ده بيشتغل ازاي. ازاي قد ايه دخل الاي اي عندنا في الهندسه؟ لا ده احنا بنتكلم على ديسربشن مهول. محدش النهارده يعرف بعد سنه هيحصل ايه، عشان نتفق أوكي. على المبادئ يعني. بس احنا ممكن دايما لما بيسالوا الناس اللي شغالين في الاي اي، بيقول لك الاي اي هيمشي اللي هو ضده وهيساعد اللي هيكون معاه. يعني انا مش لازم اقول ان انا ما بعرفش اي اي، انا اتعلم الاي اي، لان الاي اي الناس هتستغنى عن اللي هو ما بيعرفش اي اي، مش اللي هو بيعرف اي اي. فانا لو اوكي. في مجالي مثلا انا مهندس وعارف الاي اي بيشتغل ازاي، هبقى انا اضافه.
اضافه لكن لو انا قلت لا انا عندي خبرتي وانا فاهم وبتاع، وشغال بالورقه خلاص يبقى والقلم خلاص وخلاص، كده الاي انا اي بره ضيعني، بره السوق. هيبقى ضيعني. فاحنا عايزين دايما نسبق بخطوات. وجود الانترنت، وجود يعني الاكسسبيليتي للمعلومات وللشهادات وللكريدنشلز بقى متاح بشكل كبير جدا. انا خدت البي ام بي زمان كانش فيه غير مكتبين 3 في الامارات مثلا بيدوا كورسات البي ام بي. دلوقتي كورسات البي ام بي موجوده اونلاين مثلا. فانا اعتقد ان في فرصه كبيره جدا للشباب ان هم لازم ياخدوا دايما الخطوات اللي قدام. تاني حاجه مهمه جدا اللغه طبعا. لغه. احنا عندنا مشكله كبيره جدا في مصر بالذات ان احنا ما بنركزش على موضوع اللغه. النهارده اللغه الرسميه في العالم كله هي اللغه انجلش. الانجليزيه، فلازم احنا نشتغل على اللغه الانجليزيه. لو اضفت ليها لغه تانية مثلا زي اللغه الالمانيه عشان الالمان كويسين في مجال صيني. الصناعه، الصيني يبقى انجاز، مم. لانه هي في لغه ناس بدات صعبه تدرس صيني لكن كتير. فعلا دراسه اللغه الصينيه، انا عارف ان مثلا الحكومه السعوديه مثلا بدات تشتغل بدات صح. انها تعلم الطلبه بتوعهم اللغه دي رؤيه الصينيه. رؤيه لقدام صحيحه دي. طبعا فيعني فكره اللغات دي مهمه جدا ان احنا نحسن لغاتنا، وعندنا مجال كويس جدا نتحسن، فرص ان احنا نحسن لغاتنا موجوده بسهوله حاليا. حضرتك شفت نماذج من شباب وعاملين وزملاء موجودين في عدة دول. هل المهندس الأمريكي أو اللي بيشتغل في الحقل الأمريكي أو في المنبع زي ما قلنا ده فعلا يعني نصف إله في الهندسة، ناس ما حصلش زيها في الهندسة، ولا احنا قريبين، ولا احنا لو شدينا شوية ممكن أبقى قاعد على مكتبه عادي؟ الحقيقه الواحد لما جه هنا امريكا كان عنده تصور أنا بالموضوع ده يعني، لكن طبعا شغلي مع المالتي ناشونال وبعدين سفري هنا وان عشت في امريكا، لا طبعا الفروق في صالحنا احنا لما في بنتكلم عن صالحنا، الناحيه العلميه، يعني الكفة مايلة لينا احنا كمان. لينا احنا كناحيه علميه. كمان لما بنبقى مجتهدين وبنشتغل على نفسنا بنبقى احسن واحسن كمان. هنا مجرد ان هم عندهم سيستم كويس قوي، ناجحين ان هم يشتغلوا في السيستم وناجحين ان هم يشتغلوا في التخصص بتاعهم. هم هنا فعلا فوكست. لما بتطلب منه حاجه بيبقى مركز ويشتغل عليها مش كويس قوي، متشتت بحاجة مش تانية. متشتت، ما بيحاولش يروح في اي مجال. احنا دايما غالبا ثقافتنا دايما بتخليك اقرب للفهلاوه، اقرب لانه اعمل كل حاجه ماستر اوف اوكي. everything. لكن هم هنا فعلا فعلا فوكست، وده اللي بيخليهم ناجحين. ما انا والسيستم قوي كمان، عشان بس ما نختلفش على فكره السيستم، ان احنا عندهم سيستم كويس. انت هتشتغل في مكان معين انت عارف شغلك وعارف الجوب ديسكريبشن بتاعك وعارف هتعمل ايه. ما انا ما اضحكش عليك برضو، لو انا شاب عندي حاجة و20 سنة وقلت لك ان انا مثلا سيفل انجينير ولا حاجه، ورحت لشركه في مصر قلت له لا انا رسم بس او انا ديزايننج بس، هيرفضني. انا عايز واحد يتشقلب لي في الشركه. انت ابن الشركه اللي عايزك تتشقلب، ترسم وتنحت وتنزل الموقع وتجيلي من الموقع. ما انا برضو مش هقدر ابقى يعني، ما انا يا اما انسى السوق المصري خالص وانا فوكس على امل ان حد يقبلني من شركه مالتي ناشونال، يا اما انا بقى خلاص هقلب بنفسي كل الادوار واتشتت عشان ابقى لايق على السوق المصري. انا بفكرك من وجهة نظر لا انا الشاب، معاك يعني فاهم طبعا، قصدي مش يعني. مختلف معاك، بس هي لو احنا عايزين ننجح في المالتي ناشونال، يعني لو جاتني فرصه اشتغل في المالتي ناشونال يبقى او ده انا السيستم قدمت، بقى. يبقى هو ده السيستم. حاول دايما تبقى فوكس، حاول تبقى عارف هتعمل ايه بالظبط، ما تخرجش بره الحدود بتاعت شغلك بالجوب ديسكريبشن بتاعك. طور نفسك، طور لغتك، openness، تبقى open، inclusive، مرتبط انك انت دايما في المجموعه، تيم ورك مهم جدا، تيم ورك طبعا. الريزيلينسي انك انت تبقى عندك مرونه في طريقه التعامل مع الناس، ما تبقاش عندك افكارك الثابته اللي ما تتغيرش. هو ده سبب نجاحك في اي مالتي ناشونال انفايرمنت عامه، يعني ايذر في مالتي ناشونال كمباني او لما بتيجي تشتغل في بلد زي في الغربه زي امريكا مثلا. حاجتين محدش بيقدر يجاريك فيهم في النقاش، يا اما مواضيع الطاقة او النادي الاهلي. احنا ممكن نتناقش معاك في اي حاجة وبتتقبل بالروح ونيجي في الكلام، مم. نيجي هنا على النادي الاهلي ما خلاص، يعني فاهم اللي هو ايه، حامي الحمى. يعني مثلا انا لما بتزنق في نقاش مع حد زملكاوي ولا حاجة، لا طلع اشرف هو اللي يتصرف، انا هقعد على جنب. بتتابع ازاي بقى النادي الاهلي وانت هنا؟ الدي ان ايه بتاعنا من صغرنا. انا ما اعرفش ليه بقيت اهلاوي حتى الان، ما اعرفش بصراحه يعني، لكن على المواعيد الرغم ان عندكم انا هنا غريبة اتربيت قوي. في بيت عيله كان اولاد عمي كلهم اكبر مني وزملكاويه،
ولكن لقيت نفسي اهلاوي، ومع الوقت حسيت ان الاهلي الكيان الوحيد اللي في مصر اللي ماشي صح. انا مش عارف ده مدح ولا ذنب، بس يعني الكيان الوحيد اللي ماشي صح اللي ماشي صح. على الاقل في الكوره يعني، او في الرياضه عامه. اوكي. يعني عنده نظام، عنده سيستم، والنتيجه انه بينجح. يعني ما اعتقدش فنيا في فروق كبيره بين النادي الاهلي مثلا وانديه اخرى يعني. وحديثا حتى ماديا نادي زي بيراميدز نادي غني يعني، وعنده قدره انه يشتري، بس برضه مش ناجح. دي تخلي الاهلي ينجح؟ هي موضوع اداره ليس الا، وده بقى يرجع تاني لفكره الاداره، مش إدارة. فكره القدرات والمهارات، زي ما في مهارات هندسية عالية، الاداره. إدارة هي اللي بتبقى ورا الموضوع. تمام. يعني احنا نرجع لنفس هنلف نلاقي نفس مشكلتنا، حكاية ال... الإدارة ماسكة ازاي. بالظبط، الاداره جزء مهم جدا. عشان كده تاني نرجع برضو في سؤالك القديم بتاع احنا كمهندسين مثلا بنتخرج من الجامعه كويسين مش وحشين، عندنا معلومات كويسه، معلومات فنيه كويسه، لكن شبه بنفتقد. المنهج اللي هنا، يعني آه، الكود الهندسة اللي موجود هنا شبه الكود اللي هو. الكود هو بس الفكره بقى في دايما الخلاف. حتى احنا لما كنا بناخد تريننج كورسز مثلا في المالتي ناشونال كامبانيز، كانوا بيدرسونا اكتر الجزء اللي هو بيسموه السوفت سكيلز. احنا اوكي. شاطرين قوي في الهارد سكيلز اللي هي نعمل حسابات، نعمل كالكوليشنز. بس لما بتيجي بقى للسوفت سكيلز اللي هي بقى زي ما اتكلمنا احنا عن الاوبنس، عن الانكلوسيفنس، جزء منها برضه الكونفرونتيشن. الكونفرونتيشن احنا عندنا مشكله كبيره جدا في التعامل مع الاخرين، يا اما ضد يا اما معايا. ما فيش مساحات نقدر نتحرك فيها ونقدر ابيض اسود. ابيض اسود. ما فيش المساحات اللي نتحرك فيها دي. ما بنعرفش نمانج الكونفليكت. الكونفليكت عندنا احنا معناها ان انا يا اضربك يا تضربني، يا اخبطك يا تخبطني، يا ما ندورش على اكسبك overlap. يا تكسبني. لكن مفيش فكره ان الوين وين سيتويشن، ان احنا دايما في مساحات نتحرك فيها، وانا ابقى كسبان وانت كسبان، او انت تفهمني وانا افهمك. مش معناها انك انت ليك راي انك انت دايما صح، او انا ليا راي دايما صح. دي المساحات اللي احنا بنفتقدها دايما في تعليمنا، اللي هي بيسموها السوفت سكيلز. احنا كويسين قوي في الهارد سكيلز بس مش كويسين في السوفت سكيلز. اخفاقات اشرف فين؟ حاجات كتير بقى. لا نمسك بقى ورقه وقلم، ورقه ايه فور وش وظهر. لا بجد حاجات كتير. احيانا ببقى متردد في قرارات، شايف ان عادي. انا لحد دلوقتي ما شايف خدتش قرار، عادي اتردد براحتك. يعني ممكن احيانا بحس ان انا خدت قرار متاخر شويه، كان ممكن اخده قبل كده بشويه. زي ايه القرار اللي طلع في دماغك وانت بتقول الجمله دي؟ يعني مثلا قرار السفر لامريكا كان ممكن يجي قبل كده بشويه، يكون بنتي الكبيره قبل الجامعه بشويه، خصوصا ان كان القرار موجود وكان في انت جاي هنا بناء على لوتري وجاي لا انا جاي عن عمل؟ طريق الشركه يعني. اوكي تمام. عمل يعني عمل فكان الموضوع مرتبط اكتر بفكره امتى اخد القرار، فتاخرت كتير فيه شويه مثلا. قرارات زي فكره مثلا انتقالات من شركه لشركه. انا احيانا ببقى متسرع شويه بان انا اتنقل من شركه لشركه. يعني احيانا ممكن، ودي برضو جزء من ثقافتي القديمه. يعني في ال 30 سنه حوالي 8 او 9. طب ما حلو. 30 سنه حلو ده. لكن كان ممكن فعلا في شركات كان ممكن استمر فيها بشكل اطول شويه. احيانا برضو ده جزء من ثقافتك، وانك انت دايما بتحس انه ما بتتحركش بسرعه، فدايما تقول لا طب انا هاخد قرار تاني. دي مثلا احيانا برضو في جزء برضو ارتباطي باولادي. يعني هل انا كان المفروض ادي وقتي او اكتر شويه لاولادي؟ ايه اللي جه على حساب تفاصيل يعني في كتير احيانا بحس ان بعيد عنهم شويه بسبب شغل، بسبب الشغل والسفر مثلا، ان انا ما بقربش منهم، ما بعرفش افكارهم واحلامهم رايحه لغايه فين، او باجي في وقت متاخر واعرف التفاصيل دي، فبحس ان انا ما كنتش معاهم ساعه ما هم كانوا عايزين ياخدوا القرار. لو انا جالك واحد دلوقتي مهندس دخل مكتبك من دور اولادك ربنا يخليهم لك، وبتعمل معاه انترفيو، اول انطباع هتاخد عنه ايه عن الجيل او الشريحه دي او جينيريشن زي اللي احنا عايشين حواليه دلوقتي؟ اول حاجه الاحلام. يعني اهم حاجه ان يكون عنده حلم. مهم جدا انت حلمك ايه، اهدافك ايه، هتوصل لغايه فين. لان انا احيانا كتير بحس انه الشباب تايهين، انت عايز ايه؟ طب انت جاي تشتغل هتعمل ايه بعد كده؟ هل يعني احنا كنا شبههم في السن ده؟ اه طيب
يبقى بس هنا اكتر شويه، يعني احنا مثلا كنا شويه اورينتد، دكتور مهندس، دكتور هيشتغل فين، مهندس ما هيشتغل دلوقتي فين. عايز تحيره خيره. اه ما دلوقتي بصراحه الاختيارات بقت كتيره جدا. انا بالظبط. ممكن ابقى مثلا ايه متخصص في الستريمينج بتاع الانترنت، بس ده تخصصي. مم. ممكن يكون متخصص في الماركتينج، لا مش في اي ماركتينج. في الانترنت ماركتينج، لا مش في الانترنت ماركتينج. في الاي اي انترنت ماركتينج، تمام. ما برضو ده برضو محير جدا. اكيد انا طبعا انا مش بقول ان ده حاجه وحشه، انا اه بحاول بس ان انا دايما اوصل معاه لنقطه انت حلمك ايه وايه اهدافك، لانه بناء على كده هنقرر احنا نتحرك ازاي، هنشتغل ازاي. هل انت طموحاتك واحلامك محدوده، ولا انت عندك دايما طموحات واحلام كبيره؟ انا بحب دايما الشاب اللي يجيني باحلام وطموحات كبيره، انا عايز ابقى كذا، عايز ابقى كذا. رجعنا لايلون ماسك، ايلون ايلون ماسك. ماسك ما قالكش انا حلم ان لا انا، لا ده قال لك انا عايز اطلع المريخ. لو هو النهارده لسه بيفكر يروح مصر الجديده، كان الموضوع انتهى بيه ان هو يعني خلص، لكن هو عشان احلامه كبيره بيوصل لمسافات بعيده فيها يعني. فالحلم مهم جدا. انا شايف ان الشباب الجديد محتاج يحلم ومحتاج يحدد اهداف قبل اي شيء يعني. عشان اوصل لليفل عالي هنا، حضرتك قلت ان بيبقى في شهادات معينة او آه، بيبقى في كورسات معينة ان انا اوصل لليفل ان السي ليفل في الشركة او حاجة كده، سي او تمام. بقى او حاجة. الناس في الشريحة دي هل فعلا بتبقى ناس كلها تالنتد جدا؟ هل فعلا الناس دي بتيجي شركات بتفرق فعلا في الشير ماركت بتاعها، بتفرق جدا طبعا. معاها في الستوك؟ الناس دي ليه الناس دي مختلفة؟ انت يمكن قربت منهم جدا وانا مش عايز اقول اسماء شركات، بس انت يعني في شركات يعني قدام عينيك شركات طلعت وشركات نزلت واسهم اتضربت في البورصة، اثرت على البورصة الامريكية كلها. فانا لا طبعا. مش قادر بقى اقول لا ولا ما لا اقولش اقول ولا ما لا اقولش. ممكن نقول اسماء ماشي الشركات، يعني جنرال الكتريك او جنرال سيمنز. ايوه جنرال الكتريك على ايديك. انت شايف سقوط وطلوع في الشركه زي دي بسبب، شخص. ممكن توضح لنا بس الرؤيه دي؟ طيب نقول جي اي في وقت من الاوقات. جنرال الكتريك، جنرال معلش الكتريك. ممكن تقول لي قيمه جنرال الكتريك ايه؟ جنرال الكتريك في 2001 كان وصلت انها كانت شركه رقم واحد في العالم. كان عندها كاش اكتر من، في الوقت ده هي مش فاكر رقم 80 او 100 بليون دولار. كان قيمتها السوقيه تساوي مثلا قيمه ابل 100 ضعف. كانت اكبر من اكسون موبيل والشركات الكبيره في الوقت ده يعني. مسكها واحد اسمه جاك ويلش، بيسموه الجورو، اللي هو اكبر واحد يعني في الاداره، في الليدرشيب بيسموها. جاك ويلش مسك جي اي في 20 سنه، زود قيمتها 4000 مره. 4000 4000%. 4000 400 يعني حوالي 4000%، يعني 40 إيه؟ ضعف قيمتها من اه بدايتي يعني. فبعدين استلمها واحد تاني اسمه جيف ايملت من 2001 لغايه 2017، ودي السنه اللي قرروا، او 2016 اسف، اللي قرر فيها البورد بتاع الشركه انه يشيله. لما بتوصل للسي سويت، ده الليفل بتاع المانجمنت والليدرشيب، مهم جدا. في كده حاجات اساسيه مهمه جدا في الناس دي. اول حاجه، الناس دي عندها هدوء اعصاب، هدوء اعصاب. قدره على انت ما التعامل مع جبتش سيره المشاكل بشكل كويس، لانه حبايه تحت اللسان يعني آه اللي هو في مصيبه حصلت في الشركه الفلانيه، هو هيعرف ازاي يتمالك اعصابه ويتعامل مع الموقف ده يعني. اوكي. اختيار القيادات اللي تحته مهم جدا. في بعض الشركات، ودي كانت ملحوظه اتقالت في بعض الابحاث على جيف ايمونت، ان هو وصل لمرحله بعد سنين في الشركه انه بيختار بس اليس مان. يس مان. يس مان اللي هو الراجل اللي يقول له احنا هنروح فلان يروح فلان. امرني، عارف ازاي؟ امورني بالظبط يعني. راكب معاك اللي هو فاهم، انا راكب معاك في اي فده حاجه. دي كانت واحده من المشاكل الاساسيه في جيف ايمونت مثلا، دي يعني مشكله مش اليس ميزه. مان. اليس مان اللي دي هو مشكله يسبح كبيره. بحمده بالظبط. استغفر الله العظيم. جيف ايميت برضو كان عنده مشكله تانية، انه كان عايش في الشادو بتاع جاك ويلش. جاك ويلش عمل امبراطوريه ضخمه اسمها جنرال الكتريك، فهو فضل في 15 سنه دايما بيفكر الله، طب الناس هتفتكرني ازاي؟ ده جاك ويلش اللي عمل جي اي، مهما اوكي. عملت انا، طيب ما جاك ويلش هو اللي عمل جي حاطه اي. ابقى شبح لفشل اكتر من نجاح. بالظبط. فهو جه في 2014 قرار عجيب شويه، بانه يشتري شركه تانية ضخمه جدا اسمها ألستوم، رغم ان كل الارقام والفيجرز اللي كانت موجوده قدامه كانت بترشح له انه ما يشتريهاش. هو اشتراها وصمم،
عشان دي تبقى اكبر، بيسموها اكبر اكوزيشن او اكبر شركه اشتراها في اشتراها. تاريخ جنرال الكتريك. تمام. فدي كانت غلطه قاتله. في وقت من الاوقات تخلص من جي اي بانك اللي هو كانت اسمها جي اي كابيتال. في وقت الناس قالوا له لا ما تتخلصش من جي اي كابيتال، يعني جي اي اندستريال اللي هي الشركات الصناعيه شالت الكابيتال فتره الريسيشن، الازمه العالميه من 2008 لغايه 2011. فانت كان المفروض خلاص ما عديت معاها صعبه تبدا تشتغل على فهو في الوقت ده قرر انه يبيع جي اي كابيتال اللي هي البنك بتاع جي اي. كانت برضه دي من الاخطاء القاتله يعني. فكان في اخطاء، ودي سببها تاني اليس مان، ان هو ما انا هروح ابيع خلاص يا جماعه نبيع مثلا يعني. فدي برضو كانت اخطاء قاتله. الكاش مهم جدا في الشركات الكبيره. كاش. كاش مهم جدا. كاش كينج، كاش از كينج. ففي الشركات الكبيره في وقت من الاوقات لو ما عندهاش كاش كفايه بتبقى مشكله كبيره للماركت بيبص لها ازاي. كمان كان في وقت من الاوقات الماركت هنا كان الماركت اقصد يعني السوق الاسهم السندات يعني بيبص للشركات الكبيره على انها عباره عن فرصه كويسه دايما للاستثمار، لان الشركات الكبيره عباره عن مختلف البيزنسز. ماشي. يعني مثلا جي اي كانت بتعمل في الهيلث كير، بتشتغل في الافييشن، بتشتغل في الباور، بتشتغل في قطاعات كتيره متشعبة جدا، والبانكس طبعا. فكان دايما يقول لك لو حصلت مشكله زي في 2001 مثلا، كرايسيس. اللي حصل احداث اه طبعا 11 سبتمبر، فقطاع الطيران وقع، قطاع الطيران في جي اي وقع، فطبعا فحاجات شركات التانية تانية تشيل. شالتها. اوكي. بس ده عنده امبريلا كبيرة، الموضوع عنده شغال. عنده يقدر يشيل كان ده. اه. لكن الماركت بقى يبص بطريقه عكسيه للموضوع ده في العشر سنين الاخرانيين. بيبص انه لا، ده لو في مشاكل كتيره جدا في مجال زي مجال الباور، جي اي باور مثلا، مش هنقدر نكتشفها لان احنا مش شايفين جي اي باور بتعمل ايه، لانها مستخبيه في كل جو. الشركات اصلا. اوكي. ف... فارقامها مستخبية في ارقام الشركات التانية. فبدات العالم يفكر بيقول لك لا انا خليني بعيد عن الشركات الكبيره دي، عشان انا مش عارف تفاصيل المشاكل اللي في جي اي باور. والدليل على الكلام ده مثلا ان انا لسه شايف تشارت حلو قوي لجنرال الكتريك. جنرال الكتريك في 2019 كان القيمه السوقيه بتاعتها نزلت من 500 بليون دولار ل 80 بليون دولار بسبب 580. 580. بعدين جي اي قررت انها تتقسم عشان الماركت يشوف الشركات اللي جوه جي اي. مين اللي ناجح، مين اللي واقع، مين بالظبط. اللي مسقط فقسموها الارقام. لثلاث شركات، واحده جي اي ايروسبيس اللي هي الطيران، جي اي باور اللي بيسموها جي اي فيرنوفا، وجي اي هيلث كير. اللي حصل ان النهارده القيمه السوقيه للثلاث شركات منفصلين 330 عيليو. بليون دولار. كان قيمتهم في 2019 هم مجمعين 80. 80 بليون دولار. فده يديك فكره العالم بيبص، مين الماركت بيبص للقصه مين ازاي. اللي بياخد القرارات دي؟ يعني مين يعني ما احنا نايمين بالليل واحنا عارفين انها 80. تمام. فمين اللي عنده الرؤية اللي يخلي يا جماعة احنا هنفصل الثلاث شركات ديت، ومجرد ما نفصل ممكن السعر يعلى 300؟ ده يعني هل بيجيبوا خبراء من بره؟ هل في مكاتب؟ طبعا في بتبقى ازاي؟ لا، في جزء منها مرتبط بالاداره. يعني مثلا السي او عنده القدره ان ياخد قرار زي كده. ده مش قرار سهل انه يقنع البورد او يقنع المساهمين، لانه لازم يروح للمساهمين بتوع الشركه كل يلا احنا سنه، هننفصل يا جماعة. هننفصل يا جماعه، ويديهم ما يقنعهم بيه ان انا هنفصل. والانفصال ده مش ورقة كونتراتو، ده لا انفصال. طبعا ده انفصال كامل ممكن نقعد، بياخد احنا له، بنقعد قد ايه في بنقعد كده؟ عليه ممكن من سنه لسنتين. سنتين بس بننفصل عن بعض. بنفصل عن بعض لان نفصل الشركات والاداره والمكاتب والنظام المحاسبي والموظفين. موضوع معقد جدا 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 يعني. ويبقى في اداره متخصصه ازاي تفصل الشركتين. إدارة فصل. زي في اداره ميرج اللي هي ميرج. يعني انا دخلت في مرحله في وقت من الاوقات فكره الميرج، انك انت بتميرج شركه في شركه. احنا اشترينا شركه وعايزين نميرج الشركه دي. فازاي تميرج البروسيسز والبروسيجرز والستاف والسوفت وير والناس وكلنا. والسوفت وير والتولز والنظام المحاسبي والشركات الفرعيه والفروع. ودي كل شركه فيهم عندها 100 فرع حوالين العالم، هتدخلهم ازاي؟ وكل بلد عندها نظام ضريبي مختلف، وازاي هتدخل النظام الضريبي، وازاي هتروح تقنع سوق المال في كل بلد انت بتشتغل فيها بالشركه الجديده. ففي الحالتين الانفصال او الميرج نفس الموضوع يعني. فهو القرار بيبقى نتيجه معلومات معينه وجرأه من السي او
طريقه اقناع للمساهمين، لان في الاخر خالص المساهمين هم اللي هيوافقوا على القرار ده ولا لا. طيب، انا صاحب شركة ليها علاقة بالطاقة موجود في الوطن العربي، وخلينا قريبين من السوق المصري اكتر، سواء كنت ليه علاقة بالبطاريات او ليه علاقة بالطاقة الشمسية في مصر او حاجة، ولسه شغال بكود محلي. لكن انا طامح وواعد ان انا اتعامل مع يا السوق الاوروبي لقربه او السوق الامريكي لقدراته. انت تنصحني بايه، او ايه المجالات اللي انا ادور عليها، او ايه مجالات الطاقة المتجددة او الشركات اللي ادور عليها ان انا اقدر ان انا ابص عليها واعمل عليها سيرش ممكن تفتح لي شغل كويس قدام؟ الموضوع مرتبط اكتر بالريسورسز. يعني احنا عندنا في مصر امكانيات بشريه هائله، فانا لازم استفيد بالميزه دي. عندنا كمان تكلفه الارض رخيصه، يعني احنا المفروض عندنا مساحات ارض كتيره نقدر نشتغل حلو، منها. انا كصاحب الشركة هوفر لك الارض واوفر لك الناس، امورني. هم دول الاساس. هروح حلو. بقى اتعامل مع الغرب، اشوف الغرب ايه مشكلته. مشكله الغرب الاساسيه التكلفه، فازاي انا اقنعه تكلفتي قليلة، تكلفته قليله. دي عملت اول حاجه. قليل. تاني حاجه ان انا امشي حسب الستاندردز، مش هعمل حاجه خاصه بيا، لا ده انا هروح اقول اجيب له كتاب الستاندرد الايزو او وات بتاعه، ايفر اللي او هو. هو بتاع اه. الشركه اللي هو اوريدي اه. شغال بيه، واخده واشتغل عليه. حلو. كمان لازم اتفق معاه على الماركتس اللي هشتغل عليها. يعني مثلا انا منتج مصري لسه في البدايه، مش هقدر اروح ابيع في امريكا، لكن ممكن ابيع مثلا في امريكا اللاتينيه، اروح ابيع في البرازيل مثلا، او ابيع بس مثلا في مكان اقدر يعني ما انافس فيه. ادورش على ريال مدريد وبرشلونة في الاول، آه. ابيع لختافي الاول. بالظبط. اوكي. ابدا ازاي انا اشتغل مع البلاد اللي هي ممكن تتقبل المنتج بتاعي، لانه ارخص وبكفاءه او بس بكواليتي وانا ممكن ببيع يكون اقل. لختافي اكون مطبق اشتراطات ريال مدريد برشلونة. بالظبط، في البدايه عشان اخد الموضوع واتعلم واكون الخبرات بتاعتي كمصنع او كشركه. يبقى اول حاجه طبعا ان انا لازم اديله تكلفه اقل. تمام. اديله منتج اقدر ابيعه تنافسي. تنافسي. والاهم من ده كله كمان نديله استمراريه، لانه انا مش هيت اند رن. يعني انا هروح واتعامل اه. معاه اوكي. على عقود مستمره بالذات ان عقود الطاقة دي انا اعرف انها بتقعد تستمر. فتره طويله طبعا. اكيد يعني، لكن يعني مثلا احنا عندنا فرص كويسه جدا في مصر حاليا، لانه الحرب التجاريه ما بين الصين وامريكا حرب معلومه، وهتزيد طبعا في اداره ترامب. مم. فبالتالي هي فكره ان اداره ترامب هتفرض تاريفز عاليه جدا على الصين. الصين عندها البديل انها تروح تديفلوب، يعني تطور مصانع في بلاد قديمة. اخرى اوكي. زي مصر مثلا، وتصنع المنتج هناك وتبيعه على انه منتج مصري. مصري عشان تمام. تهرب من الكير بتكنولوجيا صينيه ولكنه منتج مصري، مصري. عليه ستامب مصري، متصنع في مصر، ويقدر تبيعه في الدول الغربيه وامريكا تحت اسمه انه تحت مصري. تحت اسم مصري، بس بدون التارفس اللي اه. هي مطبقه. فدي عندنا فرصه خياليه ان احنا نبني في المجال ده وننجح في قطاع البطاريات، في قطاع ننجح. الخلايا. ممكن نقدر. ننجح طبعا. ممكن ننجح. ممكن ننجح بشكل كبير. البلد زي السعوديه اللي عندها مشكله اساسا في العماله بتحاول تمشي في المجال ده. يعني السعوديه حاليا بتصنع اللوسيد اللي هي شريك اساسي في عربيه لوسيد اللي هي منافس اه. بتاع تسلا. فهم راحوا حطوا استثمارات ضخمه في لوسيد، وجزء من استثماراتهم ان لوسيد تبني مصانع ليها في السعوديه. فانا مش محتاج اروح احط استثمارات ضخمه في لوسيد. انا ممكن اروح اجيب اي شركه صيني واقول لها تعالي اشتغلي عندي في مصر، انا هديكي 10 سنين اعفاء جمركي، اعفاء ضريبي، بس بشرط انك انت تعملي لي نو هاو تكنولوجي، انك تنقلي لي ترانسفير، يعني تنقلي لي جزء من التكنولوجي هنا، وتشغلي لي عماله بحد ادنى عدد معين، وبحد رواتب عدد معين. ده المطلوب بس مش اكتر. ابتدي ادور وانا في البوصله بتاعتي ادور ان انا استثمر مع الصينيين ولا مع الامريكان؟ انا برضو اعتقد صاحب شركه، انا ماليش دعوه بالرؤيه الدوليه يعني. حسب المجال اللي احنا هنشتغل فيه. لو احنا هنشتغل في مجال الصينيين متفوقين فيه، زي موضوع العربيات الكهرباء او موضوع مثلا الالواح الشمسيه، يبقى اعتقد الافضل الصين، لان انا مش هروح لامريكا اللي اه. هم اصلا يعني اه. مش متفوقين فيه. لكن لو انا هشتغل مثلا في حاجه مثلا الامريكان مميزين فيها جدا، زي مجال الصحي مثلا، زي مجال الايروسبيس مثلا،
لا يبقى طبعا هشتغل مع الامريكان مميزين فيها، وممكن اقنع شركات امريكيه انها تصنع عندي بالستاندردز بتاعتها، وفي نفس الوقت اقدر ابيعها لاسواق اخرى يعني. لو كان عندك اختيار انك انت تجمع 3 حاجات في مكان واحد، هتاخده من مصر ومن الخليج ومن امريكا، هتحطهم في الاوفيس بتاعك لتأسيس شركتك الخاصة، هتاخد من مصر ايه ومن الخليج ايه ومن امريكا ايه؟ هدي الاولويه لمصر طبعا، بلدي. هحاول بقدر الامكان ان انا العماله اجيبها مصريه، هدربها واهلها، احط لها التدريب المناسب انها تيجي تتدرب وتتاهل عندي. هجيب التكنولوجيا من امريكا بقدر الامكان، لان الامريكان واضحين ومنظمين، وموضوع الحصول على التكنولوجيا سهل جدا طالما انت بتلتزم بالقواعد والمعايير الاخلاقيه والتنظيميه الخاصه بالتكنولوجيا اللي انت بتنقلها. وهاخد من الصين الجزء اللي هو هيبقى يعني مرتبط اكتر بعمليه ازاي هفتح اسواق اكتر، لان الصينيين قدروا في خلال ال 20 سنه الاخرانيين يفتحوا اسواق كتيره جدا ليهم، فانا هشتغل مع الصينيين يفتحوا لي اسواق مثلا في اسيا او في افريقيا او في امريكا اللاتينيه. انت مش متخيل حجم الشرف اللي احنا متشرفينه بيك، وبجد نموذج مشرف ونموذج متبحر في كل المجالات، وحديث ساعة ده ما يكفيش خالص ابدا. فاستأذنك انك انت بس ايه يعني، لو تتشرفنا كده وتتضم أسرة يا مشرفنا ده، لو انت تتضم معانا للأسرة. ده شرف والغرض ليا اكيد يعني. ان شاء الله لو ربنا كرم ان احنا يكون لينا لقاءات تانية بعد الحلقة دي ما تتذاع. ده شرف كبير يا فندم انك انت تحطها دلوقتي دي. ده آه، شرف ليا انا يعني. ان يحصل معانا لقاءات تانية، ولو الناس عندها أسئلة او حاجة اكيد. ان احنا نبتدي نتعامل مع الأسئلة بحلقة اخرى، لان حلقة غزيرة بالمعلومات اللي زي دي اتوقع ان الناس هتبتدي تسأل اكتر وتبتدي تعرف في المواضيع دي اكتر، وقد يكون دليل اكتر لواحد بيدور على سكة، بالذات ان احنا لو رجعنا لنقطة البداية، الكلمة المبهرة انك انت واخدها من تحت مبدأ زكاة العلم. اكيد شيء شرفني طبعا. يا مشرفنا اشرف عبده، فرصة سعيدة جدا. الناس شكرا.